عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هذا كيك وداعية اللي راح اسافر الى مدينة صخرية عبعوبية حرية plus. اخويا دير بالك، ابقى هناك، خاف ترجع للعراق وما تهيأ لك الفلتة النوب. ابقى هناك، اخذ راحتك وافتح تناحتك. ما بس لا، هاي نسيتها. بدل ما تروح تستجدي وتستخذي، ومستمري هذا الاستخذاء، مستمري ومرتاح عليه. مرتاح متونس متونس، مرتاح متونس متونس، ونس متونس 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 متونس.